النهارده الجمعة والساعة 7 بالليل ودي لينز جديدة بنجربها، اتمنى تكون عاجباكم. يا اهلا وسهلا بيكم لكم التكنولوجيا في نشر الأفلام. سامسونج بتعلن رسميا عن الاس 23 الترا بسعر $1200، موبايل على الناحيه الغاليه طبعا من الفلاج شيبس، ولكن موبايل بيقدم امكانيات فظيعه، وانا حاليا بقالي كام يوم بستخدمه بصراحه مبسوط. عارف ايه اكتر ابلكيشن بحبها عليه؟ ابل ميوزك. بجد الابلكيشن جامده جدا، مش قصدي تريقه ولا اي حاجه، بس بجد ابلكيشن ابل ميوزك يا جماعه من اكتر الابلكيشنز المليانه انيميشنز تسعدك كده وانت مفرحه في استخدامها، مش اعلان خالص. سبوتيفاي عليهم اغاني احلى كتير، وديزر عليهم كواليتي انضف منهم هما الاثنين، بس ابل ميوزك كده تنبسط بالانيميشنز، وبصراحه هنا تحفه. بالاضافه لكده اعلنوا عن اللابتوب الجديد بتاعهم الجالاكسي بوك 3 الترا. لابتوب بيجي بشاشه 16 انش 120 هرتز بامكانيات قويه وتحفه جدا، وفي نسخه الكور اي 7 كور اي 9، وبصراحه متحمس ان انا اكون بجرب هذا الشيء. بس انا متحمس له اكتر كتير طبعا هو الاس 23 يا جماعه، موبايل فظيع، مقارنات للصبح منه ومن الايفون بقى. لو انت شخص متابع تكنولوجيا كويس هتعرف ان ابل نزلت في الايفون 14 وال14 برو فيتشر جديده اسمها ساتلايت كوميونيكيشنز، وهي فيتشر باختصار ان انت لما تكون بعدت عن الارسال، بعدت عن الواي فاي، بعدت عن اي تواصل ممكن تتواصل فيه وتهت في نص الصحراء، عندك طريقه انك تتواصل عن طريق الساتلايت وتنقذ حياتك. فيتشر جميله جدا، وفعلا انقذت حياه 5 من البشر مدونين قصصهم ومعروفه عالميا اللي حصل لهم ووقعوا فين والى اخره. مين اللي عامل معالج او الشبايه اللي بتشغل الساتلايت كوميونيكيشن؟ شركه كوالكوم، هما كانوا عاملينها وابل استخدموها في موبايلاتهم. سامسونج ولأول مرة وعكس عاداتها تماما قالت احنا مش شايفين ان الفيتشر دي او التكنولوجيا دي واصلة في حتة كويسة، هنستناها تكون جاهزة اكتر عشان نستخدمها. الكلمة دي اللي بيقولها ابل طول عمر، ابل بتقولها، والفكره ان هي شغاله يا سامسونج على ارض الواقع، كل حاجه شغاله. انا بس مش فاهم ليه سامسونج علقت على الموضوع بالطريقه دي كده. كده الفيتشر دي مش شغاله في اي حته في الوطن العربي، ولا السعوديه ولا مصر ولا امارات ولا اي منطقه خالص شغال فيها الموضوع ده، ولكن احب لا تكون في موبايلي. لما اسافر امريكا في يوم من الايام وضعت هناك، واكيد لازم هضيع يعني، فاهم؟ هحتاج طبعا حد يلاقيني، بس الخطوه الاولانيه نقدم على الفيزا، وبعد كده نشوف موضوع الباقي ده بيجي ازاي. شركه ريلمي بتاعت الموبايلات معروفه على مدار الزمن هي بتعمل نسخ روشه من موبايلاتها. مره بيعملوا مثلا مش عارف فيراري اديشن، مره يعملوا محمد صلاح اديشن، مره يعملوا برشلونه اديشن، كل مره كده يطلع لهم فكره هم والشركه الام بتاعتهم اوبو. اليومين دول عاملين اديشن غريبه قوي موبايلهم اللي هو ريلمي 10 برو 5G، وهو كوكاكولا اديشن. الموضوع غريب لان هم الاعلان بتاعهم اللي هم حاطين الموبايل في ثلاجه ازاز جنب ازاز كوكاكولا. لا ده مش مكان الموبايل، ده مش الاستخدام بتاع الموبايل. الموبايل مش هيكون اكثر جاذبيه بالنسبه لي لما اشوف علبه في ثلاجه يعني. اول حاجه تيجي في دماغي هو الموبايل ده بيسخن؟ لو ده اللي انا هفكر فيه، مش هفكر ان هو شكله روش. ما علينا الموضوع ده، الموبايل ما فيهوش اي سبيكس زياده، ما فيهوش رامات زياده، ما فيهوش ستورج زياده، ما فيهوش اي حاجه زياده، هو مجرد كوكاكولا اديشن. شكله روش، الوانه احمر في اسود وكوكاكولا مكتوب بالابيض. متوقع النزول هيكون الجمعه فبراير 10 اللي جاي، والموبايل هيكون سعره 867 ريال سعودي، وفي نفس الرينج بالنسبه للريال الاماراتي، وبالنسبه لمصر متوقع انه هيكون في رينج 7000 جنيه. اليومين دول ابل وجوجل بيتضغط عليهم بطريقه رهيبه تجاه ابلكيشن تيك توك. اللي متابع اليومين اللي فاتوا هيعرف ان تيك توك بقاله في المحاكم الامريكيه والكونجرس الامريكي في حوارات ونقاشات وصلت لقرارات بمحو تيك توك من امريكا. ده قرار بقى رسمي دلوقتي، تيك توك اتمنع في امريكا زيه زي هواوي من كام سنه. لو دخلنا في صلب الموضوع اكتر هتعرف ان هو ملوش علاقه بابلكيشن تيك توك نفسه، ملوش علاقه بالرقصات ولا في اي حاجه قله ادب في الابلكيشن. لا، الموضوع ليه علاقه بالسياسه بحته ما بين الحكومه الصينيه والحكومه الامريكيه. الحاجه الرسميه اللي اتقالت في الناس ان تيك توك بيجمع داتا عن المستخدمين زياده قوي، داتا هو مش محتاج يجمعها ومش جاستيفايد ان هو يجمعها. انت بتتكلم في اكتر من 90% من مستخدمين الانترنت في امريكا بيستخدموا الابلكيشن دي. الموضوع مرعب بالنسبه للسلطات الامريكيه ان يكون في حاجه مش في ايديهم، الداتا بتاعتها اللي بتجمعها مش في ايديهم، مفيش اي حاجه بتاعتهم، كل حاجه دي رايحه لبلد منافسه ليهم، بلد ممكن تعمل لهم مشاكل. الموضوع ده مش جديد والتاريخ بيعيد نفسه، زي ما هواوي اتمنعت من حوالي 3 سنين ان هي تنزل موبايلاتها في امريكا، وحاليا هواوي ملهاش اسم عالميا. رسميا تيك توك بيتمنع من امريكا، وقريب قوي في العالم كله هنبدا نشوف ان هو ملوش اسم. حاجه ترعب الصراحه ان انت تجتهد مثلا في وقت طويل جدا من حياتك وتوصل لحاجه بعد كده في يوم وليله راحت. جوجل بتجرب منتج جديد اسمه ابرنتس بورد، وهو اشبه قوي بجوجل سيرش ولكن بيرد على اسئلتك. يعني انت في جوجل لما تسال ازاي اربط الكرافته،
فعاده بيجيب لك ويب سايت بيقول لك ازاي تربط الكرافات. وساعات لما تسال على ماتشات معينه او حاجات معينه فيقول لك نتيجه الماتش دايركتلي، فتلاقي مثلا زي في حاجه روشه كده هو دور في الويب سايت وطلع لك المعلومه ليك على طول. اليومين الجايين في ابرنتس برضه اللي هم بيعملوه ده، الموضوع مش هيكون مجرد ان هو بيرد عليك في رد ما، لا الموضوع هيكون اشبه بتشات جي بي تي. هيكون في تواصل وكونفرزيشن كامله. يعني انت ممكن تسال انا ازاي اربط البتاعه دي، فيقول لك انت اول حاجه انت المفروض تعملها انك تعمل خطوه اولانيه، خطوه ثانيه، خطوه ثالثه. طب تقول له انهي لون يليق على ايه، فيكمل معاك الكونفرزيشن يقول لك اللي يليق الازرق على البدله البيضاء مثلا، ايا كان. انت بتتحاور مع الاي اي. الكلام ده موجود في سيري بس مش موجود بقوه قوي. اللي جوجل بتتكلم عليه هنا في التنافس مع تشات جي بي تي هيكون حاجه قويه جدا وحاجه محمسه جدا. بقالنا سنين وسنين بنشوف كل كام قد ايه فيتشرايه جديده في جوجل. بعد ما تشات جي بي تي دخلوا بالقوه دي احنا متوقعين نشوف جوجل سيرش ده بيتحول كده. وبس كده، دي كانت نشر النهارده. لو عجبك الفيديو لازم تعمل لايك، اخبطنا كده بالسبسكرايب المتينه، ولازم تشترك في القناه عشان الفتره الجايه كده في قنابل جايه، فمش هينفع تفوت اي حاجه من الحاجات دي. شكرا ليك، اشوف الفيديو واشوفكم في الفيديو الجاي.